اهو. خلاص كده. يلا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. استاذ رضا فاروق منورنا ومشرفنا النهارده في منزلنا المتواضع، وهنسمع حته كده اكورديون. راحوا الحبايب بقى لهم عمود تاني. الناس اللي موجوده بقى معانا تنورنا كده، وعاوز قلوب بقى وعايز اعجابات يعني. يلا يا عم نعلي شويه.
عطشان يا بنت الغاليين انت حلاوتك مين اللي جمالك ايام من فيتامين. المية في ايديكي ومحسوبك عطشان